سلام عملنا لهم فيديو بزعبة عاوة سنيت هبتا بحدا غنان رينا أبزع الساعات كمان يعني سنيت توادر زلا بخندينا تويا ختمرح زلا زبلا بحدا غنان رينا ذاي السنيت ندحر تسعيرة أنا تسعيرة اللي هو السخات تسعير كان لها نسخاتكم كلهم تسعير مالهم مالتي بوم تقاروا أنا خير أني لنا مبزحتكم تقاروا خاني تاتمرق زلا أو دل لو ما عندك كير زوا على هيد تو هيد ناي وددر ناي كونجنا ناي بعد سنيت توب 5 بسيحة بزجرم مالتي ناي أفريقيا توب 5 بسيحة أزيهم كالوسنا حدش نوانون حبريتا تسلونا بحدا غنان ري ماكسام وداتا فيديو زحبركم يصنحوا سنايم كتتال أشوف توتالتي قد مز فيديو مجمرة مالتي فيديو زينا كل ساقوات صح كلهم لايك مقار جمروا أشوف بيتقدم يزعبان عن جمر كلنا مالتي أبزح الساعة مونيكا أنا بتقارو يغني الناس بالمالات نعم على لفتياتر كبزلة موناتم أبزح التقارو مالتي نسيني تدقى فندا قور لا يمزر كبزلة وسكي غتسلنا نسمع يا تقاروا أنا خير أني لنا مبزحتكم تقارو خاني تاتمرق زلا أو دل إثيوبياوي تقراويتي جن بانديرانا تقاروا أنا خير أني لنا مبزحتكم تقاروا خاني تاتمرق زلا أو دل إثيوبياوي تقراويتي جن بانديرانا تقراي حزاب سلزي مصت تقراونا تاكساب زين صبرقت شي إزنت ناتنا يكونت تقراويتي حزب تقراي أبصقم كله حزب تقراي أبشجر كله حزب تقراي أبكينات كله خماني ناي بحق بريليانت سمارت نيرات تخون بانديرانا تقراي حزامتي عزيز تايم تقراي عندنا أبكينات وقن ورا وقن تركب دكتور أبي ود بشاشة كزي حفركي بعلو السخق ناي بحقي تقراويتي خي أم حريتي كونت أورومي كونت شيز فروم تقراي تقراويتي خلاك إن تقراونتكي حزب تقراي بذا ساعات زيا كم زعينة تبع عالم لخاو زرقة دمس كده اللي خركب كل حزب تقراي تقاوح لما قباك نيرو السخق موديل كوينك بتقراونتك تحفري نمجمر يا درباين عسل بس موديل ناي زمننا ناي كرتشحن عسران شدشتن بس موديل نعوم نمحجاز هاجران مسوع أب عالم كتوادر كلا السخن تقراونت كحفير الكي I am from Ethiopia قال أختب لك you are from تقراي أبز ساعات حزب تقراي دمس يدلين يرو بزا حجي جزيرة خيب كلا زلخي أفتا أتخيا زل 5 سنين إيرترا تما تلحت الله دلا نسخ أني أبز ساعات زياسي عبا أبر كنت أخذ قبر قباك نيرو أب حزب تقراي قناي وعالكين بولشيت إننا كلا عوتني خاص خميتاتك يا حجون دن كل بلن براي تخعون أنا تقراويتي I'm from تقراي حزب تقراي بإنجليش غير حزب تقراي أبز ساعات زيا أبكيناتن شجرني زلوا سلزي حدا خفال نايت إيتي أنا يحفرنا قال يحفرنا تقراونات كذا خفرا يكون سلزي بحزب زي داناقص إثيوبيا بحزب زي حل إثيوبيا أن حزب زات من منجستناي دكتور كفالنا إثيوبيا خلينا بك أن بيننا تنتقلنا كينات قبرنا له إذا نحج منجست دلو منجست دكتور أبي كم زقبرنا له صاروا كباكنا على وقتنا كجريا كباكي سحبتنا يقول حتى ناي تجارو سحب كباكنا يقبركين قدينا يكون أشوي كاز ما صار مالتي سكي أبزلو مالت أنت أيوة عيلو سكي عويت حاونا على بريتات أنت بيزر كبزلو سكي قصنا نسمعه لو ما عندك كير زوا على هيد تو هيد ناي وددر ناي كونجنا ناي بعد سنيت توب 5 بسيحة بزجرم مالتي ناي أفريقيا توب 5 بسيحة بعوت ناي ساوث أفريقيا توديو مالتي إذا ما أنتي مالتي مسيركم هيد تو هيد حالفتن ويدما هيد هيد قدامي تاي وصلتن مالت تريفا ويدما أقلا لا يلن وتفوت نقارص مالتي يكونن كابتوم شدش زلوا رقاحيتات نا توب 4 خبص حوا زخولو كابوم حدين هنا مرجعنا حزب يقبلنا لنا جن هيد هيد انتايو ناتن بيرسوناليتي زرعيلو كمي غيرات زارو ويدما بقعتنا يزرو زرعيلو كلا كاني ناتا بروجكت زرعيلو ناتا انتليجنس ويدما ناتا بقعتنا افلوط او ويدما كمتي برتاعنا تفلوط انا تخاني كمي يزرعيلو مدرخ ينيرو ازي دما كابتن 25 افريقاويان زنبرا حمشيتي كونتن توب 5 وصيا مالتي كابتن توب 5 بلوصات تروقيها سغاب توب 5 بصي حنيرا كاوغين ناي موداتا ناي ساوث افريقا وسيراتو منالبات انفورميشن كتم محلال فولهم ابغلغله جيجا غيركم كتحلفوا سلازراوخي تم تحلفوا جن قرب تجبيت لكم كلا لكم تحطوا تقوليكم حاتيتكم سي نتهزبي صبو غيركم تتردوا زح حشقين يسمعني ذاي السنيت ندحر تسعيرة أنا تسعيرة اللي هو السخات تسعير كان لها نسخاتكم كلهم تسعير مالهم مالتي بملو إيرتراوين نعانا بملئنا وكيلات ساتف سزلا زحفتنا أبز دوليتو أبز تزاربة كله فوت قبور ليتي لادي كمون إنستغرام ديو كمون تيك توك ديو فولورز ناتا حاف كنا بلو
إذن ناتنا قديتا سوزخونا الساعة تزادليا نقر تقبر نحنا دما قبانا تحاتو نخلنا حدا سلازبت صحنا بملنا أبتسا زحاتتنا نساتف سلازي بليس فوت نقبر لا كلنا إلي يتكايلنا زحفنا خم تعود عود كل جزينا إيرتراوين أبكام زي حبرت بتعمي لعلى زهنا كوميونيتي زلنا سلازي بليس كلهم أنا بوست زبور كوناتي ريبوست بولوا قال حواتنا هم بوست زبولوا ناتهم ريبوست بورو شير ريبوست نابلنا نقول نبص حيو سنة تعود نبل مالتي شير بولوا خلهم زا فيديو كافوت زواتاي كله عوتا زخيل كقولت لكم كفتني أنا زا فيديو زي كنا بزح السواس زي فلوت أخذ نخفلت أخذ بس حمان قديتا من ميت الجزية كوبرين كجورنا مجمر تحن فلت زلنا 5 تري وزلهم إتي فوت نجبر زلنا كتا نابتوب شدش تخيب صحيح خلي كتا مالتي زيكا 5 نري زلنا بتعمينا دوم جينا زلنا كل كومنت نجبر لايك نجبر تقدم يتعصرت خلت الشحبس حلا جن بليز جايز كيدكم جبروا أبزا تري وزلهم إنستغرام آتيهم فوت تجبروا مالتي لايك باتجبروا لايك تجبروا كومنتها أني بندرة زخنا نقر صحيفكم تقولوا كلا الشربول هو ريبوست خاجبروا كالت توساغي ميس بريدكشنز بالكاني خمزي نسخه قصتو تعوات يا تخيل ليلكا ناتكا قمت تهبو لخا ابزي انستغرام زي اتيكم كا او كيدكم نعا فوت غبرولا وي دما نعا دمص حوا نسا تعواتي لكم او هابو كم زتري وزلهم مبلتاش عينا نيرنا جن حج مبل كالوت بس احنا لنا حنت هاجر طريقه تقدمنا زلا ازوين تقاميو أمودا تخبل زدل نجار ندهر عليه خاني تزعبين أقداس خخون زخيل حسب كده في بيت تزعبين أقداس خخون زخيل كأني أبزخون يقول ناي سني تسرح فيديو نزم تري ومزلهم تايز بحال منشن جبروم تاج جبروم أبزخون يكون فيديو ناتا مالتي أبزخون يكون فيديو ناتا نوعهم تاج ندا جبركم معرخ ندي كم تفتوا معرخ ندي كأني أقالوا سحيبة خمزلة نمفلات مالتيو قديتا نوع امتاك تقبروا ابزغون فيديو قد انت تقبروا ولا بزنات الفيديو حجب زعبا اسكس نزارك ساب زهلنا تقبروا نوع اشوف توتالتي كاز موصل مالتي ابز ساعات زوز زلو حبريتات بزعبا هلو كنتات انتي مسل زل بزعبا سنيت مالتي بغندي دمتي اسمرحلا اشوف كم تريو زلو انت حبريتا مالتي شدنتي بس حكم دلنا تحبر يزركب دلو نفتي وانا فوت نفتنا ويب سايت خنكر كلنا خعمالت يدرجا بفرقيا بليصات تنتركب دلا زلمان مبزحتي بسب ازرارب كوين غصيل زركب دلو وانا سقات كوين زكب بزح ساعات مالتي مچرشه ساعات خين بل زبلي لذي ببزخالك ما كلها ما زيد دفت غبرو مستفلا صاوعيت نغرب يزركب دلو توتالتي نايل نبر حبريتا تزيم قالتني رم ابقى صالب عاد حبريتا ساندا قبس سناي تصبغ يسمعنا